مرحبا معلم انيس. اهلا ابو جرجي. خلصت البدلة؟ خلصت. تفضل قيسها وخبرني. اوه هيئتها تمام تمام. وين عندك مراية؟ ما فيش عندي مراية. ولو؟ طيب وكيف بدي اشوف البدلة؟ لحظة. بسمة وطن كل ليلة جمعة بعد الأخبار على LBCI وال LDC.